يا نحلة لا تقرصيني ولا عايزة عسل مني. يا نحلة ايه؟ شنو هي الحطايط وشنو هي اللوحة الزيتية اللي عملتها في وجهك؟ وين على خير؟ خارجة مع أصحابي. وانتي شاورتني انا باش تخرج؟ يومي تو مش البارح حكيت انا وياك وقلت لك راني خارجة مع أصحابي، وبلا مرة انت قلت لي تنقل لبوك. ايوه هيك البارح مشى في البارح، واليوم نهار جديد اتعاود تشاورني فيه مرة أخرى. يوم يهديك، تو انا مش امس شاورتك على خرجة اليوم؟ كم انت يبدا دورك العزري السيب من بلاصة لبلاصه، لب هكا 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 هكا، وين عاد نبدا مشنوقه بين الحركة والتطيب، هيك هي الخدمة. يومي راني عطيت كلمة لاصحابي، وكمل بالله فهمني علاش تقولي حاجة ومن بعد ترجع في كلامك وتعمل روحك كانك ما في بالك بشيء. بقى فيا كمل سيدك ويجعتيني كف، يا خسارة تربيتي فيك. قلت بكس ببنية باش تعاوني في الدنيا، ولات باقك فيا وتهز في صوت على امك. مانيش راضي عليك، مانيش راضي عليك. يومي يهديك، علاش هالكلام هذايا؟ بي اسمعني، هاني تو قبل ما نخرج تمشي نغسل الماعون كل ولا غشه. إيه. وكمل نشر الصابونه. الله يبارك. يا ربي توا هذه اللي حطها كيف باش نغسل بها الماعون، قسم على ربي الله لا يعطينا ما يخدمنا. هي هكا جرام غبرة لا تلقاه، هاي الدار المرتوبة. كملت يومي، قديت غسلت الماعون وشهرت الصابون، الدنيا الكل تلقلقان. تو متسالش نخرج. ايه يعطيها الصحة بنيتي الصافية، اي تو كملت قديت كل شيء. ايه برا شاور بوك توا. بنيتي بوك الكلمة كلمته وشورة شورته. كم.